3, 2. الشخص الاعتباري، ومعلوم أن الشخصية الاعتبارية تمنح الحقوق مثلا الاسم التجاري، مثلا الجنسي، بالمنايع، المقر الاجتماعي. من الأمور التي ثم الشخص الاعتباري ليس أمر ليس هناك شخص يسمى شخص اعتباري، فقط خيال قانوني أو اختراع قانوني تم اختراعه للفهم، يعني في إطار مثلا تيسير ممارسة التجارة. إذا هذه المراجعة قلت ستتم من خلال 3 محاور. أولا إعادة قراءة جميع أو الكتاب الخامس من الألف إلى الياء، يعني من بداية الكتاب الخامس إلى آخر الكتاب الخامس. معلوم أنني في الكتاب الخامس لم أتطرق إلى المساطر العابرة الحدود، هذا بطبيعة الحال من الأمور المسجلة في قانون 73/17 الذي عوض ونسخ الكتاب الخامس. لم أتطرق له لأنه يحتاج إلى تركيز معين، ويحتاج كذلك من طرف الطالب إلى تكوينه في مجال القانون الدولي الخاص. تركت ذلك المجال وأتحمل المسؤولية في ذلك. إذا اقتصرنا في دراسة الخامس أولا ديباجة بطبيعة الحال لا مجال من الحديث عنها، يعني 545 إلى 547 أو 546. بطبيعة الحال تطرقنا إلى نوعين من المصادر. الأمر الأول والأخير يتعلق بالمصادر، مسطرتين استباقيتين ومسطرتين تدخلان في إطار المعالجة. استباقيتين من ماذا؟ من التوقف عن الدفع. التوقف عن الدفع هو كلمة السر التي نقف عندها عند تناول الكتاب الخامس. إذا كان هناك توقف عن الدفع فالمجال يتم لا نتطرق إلى الاستباق، لأن يكون الوقت قد فات، الأوان قد فات. والعكس صحيح بطبيعة الحال، عندما لا نكون أمام توقف عن الدفع. وهنا أريد أن أذكر بتقدير الصعوبات. تقدير الصعوبات هو الذي سيؤكد هل كنت أمام توقف عن الدفع أم لا، لأن ربما هناك صعوبات لم تؤدي بعد إلى التوقف، والصعوبات واردة في مجال التجارة، ظاهرة بين قوسين سحبية. إذا سنتحدث هناك صعوبات. السؤال الثاني، هل هناك توقف عن الدفع؟ إذا لم يكن هناك توقف عن الدفع نقول ربما مجال الامتحان أمام إما وقاية داخلية أو خارجية، كذلك على مستوى المصارعة أو مسطرة الإنقاذ. فإذا كان هناك توقف دفع فلا مجال الحديث عن الوقاية والإنقاذ، نتحدث عن المعالجة. وقد قسم المشرع إلى مسطرتين، تسوية قضائية وتصفية قضائية. مرة أخرى الله يخليكم، التسوية ليست هدفا والتصفية ليست هدفا، مساطر لنا الأهداف كما التي أهداف أهداف استراتيجية على زيد كواقع باش تفهم أكثر. المحافظة على استمرار استغلال النشاط المقاولة. شوف، قدر الإمكان محافظة على مناصب الشغل قدر الإمكان، تسديد الخصوم. إذا التسوية القضائية ليست هدفا، الهدف من التسوية القضائية أن نصل إما إلى مآل مصير، هذا هو هدف. خصك الدين إما الاستمرارية أو التفويت. في الحالتين معا ضمنت الهدف الاستراتيجي الأول للكتاب الخامس، وهو المحافظة على نشاط المقاولة. هذا لا يعني أن سيتم التضحية بحقوق الدائنين، لا، سيتم كذلك في إطار الاستمرارية، في إطار التفويت، أن نعيد للدائنين أموالهم.
ولكن وقد حدد المشرع إطار ذلك. ثم هناك تصفية ليست هدفا، بل هدف التصفية الأول والأخير لا مجال للحديث عن استمرار نشاط المقاولة، لا الله قال لا تحدث عن تصفية الخصوم بالدرجة الأولى. لذلك ستجد بين آثار التصفية القضائية حكم بفتح مسطرة التصفية القضائية، غل المدين، بيع أموال مقاولة، سقوط الأجالات المؤجلة، ثم توقف استمرار نشاط المقاولة. فقط لا سيتم إعدام المقاول إعداما اقتصاديا، سيتم إقصاؤها من مجال السوق، من مجال الاقتصادي. إذا هدف واحد هو اللي يتحقق، هو أن يتمكن دائمون من استخلاص ديونهم وأموالهم. بطبيعة الحال إذا توفرت للمقاولة أصول سيتم بيعها لسداد هذه الديون. إذا قلت أولا مراجعة بخصوص الكتاب الخامس من الأول إلى طرق الطعن. الموضوع التالي هو اخترت لكم مثلا سؤال متعدد الاختصاصات، غير فقط باختيارات، فقط بالنسبة لهنا هذاك، حيت سنعتمد يعني السؤال قد طرح قبل 2018 ولكن هناك تشابه، غادي نطرحوا التشابه، غنحاول ما أمكن نديروا إسقاطات على القانون الجديد يعني ما بعد 2018. ثم ثالثا المكون الثالث لهذه المراجعة العامة نازلة. هناك نازلة سأعرضها الآن مع أسئلة، يعني سنحاول أن نوضح طريقة التعامل مع النازلة، لأن في الحقيقة يعني ما فائدة قراءة النصوص القانونية بشكل نظري ولا يجب إسقاط ذلك على المجال التطبيقي أو الواقعي. وأنا بكل صراحة يعني لا صلحت يعني من بين طرق جيدة للتعلم أو لتعليم الدراسات القانونية هما النوازل، اسمها بالفرنسية لي كا براتيك. تفهمون ولا لا؟ إذا السؤال متعدد الاختيارات كذلك هو مهم جدا، مهم جدا. من أي ناحية؟ أي ناحية؟ يسمح لنا شامل ثم يسمح للطالب يعني تشغيل ذكائه، لأن من بين الأمور التي إنني لا أحددها في القانون هي مسألة حافظ غير تعتمد على الذاكرة، لا تخرجوا من الذاكرة. إذا المتعدد السن اختارت السؤال متعدد الاختيارات راه كاين فيه كذلك واحد النوع ديال فهمتيني دي بياج ديال مثلا ماشي نقول مصائب ولا شحال، ولكن تتحاول تختبر ذكاء الطالب. إذا على بركة الله نبدأ بطبيعة الحال إلى مسألة المراجعة العامة. إذا قلت أننا أمام قانون 13 الذي عوض ونسخ الكتاب الخامس من مدونة التجارة. يجب تحديد أولا مبادئ وأهداف هذا القانون. المبادئ حقيقة أنه الباب الأول هو حاول المشرع من خلال القانون طبعا قبله الكتاب الخامس قبل تعديله استباق الصعوبات قدر الإمكان. استباق الصعوبات مشرع قبل 2018 اكتفى بمساطر الوقاية. يبدو أن ذلك لم يكن كافيا بالنظر إلى ماذا؟ بالنظر إلى أن غالبية المقاولات الغربية خصوصا المتوسطة والصغرى التي تشكل 90 من 80 إلى 90% من النسيج الاقتصادي كانت تذهب إلى السلسلة القضائية، بل 90% من المقاولات التي كانت بالرغم من اعتمادات التسوية القضائية كانت في نهاية المطاف لا تستطيع أن تنفذ
هذه اخطرت بأبنئة وكانت تذهب إلى سيف القضاء. أذكر منذ ظهور الصعوبات، تذكرتوا قلت لكم سيف التصفية وصلات، ما تنعرفش أي وقت غادي يتم النزول أو الإيقاف ديال السيف. غتكون مثلا خديت الإلقاء صافي راني مزيان، ولا خديت التسوية القضائية صافي راه الأمور على نفس المراد. دائما هناك تغيير. إذا سعيد من المقاولات التي اختارت التسوية القضائية إطار الاستمرارية انتهت بالتسوية القضائية. شحال عتقت؟ يلاه 10%. و10% في المجال الاقتصادي ما عندها حتى شي معنى، وما عندهاش يعني حتى تثقل، ما عندهاش تثقل، ما عندهاش أثر حقيقي. المبدأ التالي هو أننا أعطينا رئيس المقاولة. طبعا رئيس المقاولة إما يتحدى عن المقاولة الذاتية أو من يمثل المقاولة الجماعية للشركة بطبيعة الحال. حق اختيار رئيس المقاولة المسطرة المناسبة إما بين المسطرة الوقائية والمسطرة القضائية بطبيعة الحال. أذكر الأمر يتوقف على درجة الصعوبات، درجة خطورة الصعوبات. واعتقد انني عندما تحدثت عن الصعوبات قلت لكم من حيث الطبيعه اما انها اقتصاديه، قانونيه، ماليه، اجتماعيه، ثم عطيتكم صور هذه الصعوبات. اعطيني مثلا بحال بين الشركاء عجز دائم للشركه، عدم كفاءه المسير، وجود ظروف اقتصاديه صعبه لم تساعد كثيرا في نجاح المقاوله. هذه الصور. إذا الطبيعة شيء والصور شيء آخر. ثم من بين المبادئ كذلك التي حكمت الكتاب الخامس يعني في إطار القانون 73/17 هو الإبقاء على نشاط المقاولة قدر الإمكان. هذه أهداف، هذه عفوا مبادئ. بمعنى ذلك جميع الأمور التي وردت في الكتاب الخامس يجب أن تحترم هذه المبادئ. ثم هناك الأهداف. أهداف أولا 3 أهداف استراتيجية: استمرار نشاط المقاولة، الحفاظ على مناصب الشغل، ثم تصفية الخصوم. إذا المشرع المغربي من خلال قانون 73/17 حاول التوفيق، التوفيق بين هاد المصالح. Il a essayé de synthétiser, de faire une synthèse entre les différents intérêts. التركيب حاول كل واحد يرضيه. وغنقول لكم مسألة قبل 2013 كانت عندنا مصادر صعوبة المقاولة في التطبيق ديالها وفي فلسفة المبادئ أو القوانين التي وردت فيها. كشف على أنها بشكل أو آخر تم التضحية بحقوق الدائمين. المشرع عندما أراد نسخ وتعديل الكتاب الخامس بمقتضى قانون 73/17 حاول بشكل أو آخر إعادة الاعتبار لمصلحة الدائمين. جاب لي جمعية الدائمين عقلت عليها ما كانتش عندي، عطاهم حقوق معينة في إطار التصريح بالديون، في إطار تحقيق الديون. إذا حاول ما أمكن إعطاء إعادة الاعتبار. إذا المشرع المغربي من خلال 73/17 حاول التوفيق بين هذه المصالحين، وهي حقيقة توفيق وصعب جدا، صعب جدا. طبيعة مقتضيات قانون 73/17 هذه المقتضيات لنا نظام بمعنى الأمرة، يعني لا يوجد اتفاق على مخالفتها. يعني ممكن مثلا ستتقرر تأتي الآن بعد أن منحت لك قبل وتقول لك مثلا في شروط العقد، ستقوم مثلا
في حالة وجود صعوبات أو توقف عن الدفع سيتم حل المشكل في إطار التحكيم أو الوساطة الممكنة. لا. عندما نكون أمام توقف الدفع فإن الأمر يؤول إلى المحكمة، إلى السلطة القضائية. وهنا أذكر بمسألة، بالمقتضى أو برسم هذا القانون أصبحنا نتحدث عن الدور أو الوظيفة الاقتصادية للقضاء. المفروض أن القضاء ما يشغلوش الاقتصاد. القضاء اليوم باش يحفظ حقوق الناس ويفصل بمقتضى القانون، ما يدخلش لك التسيير، ما يدخلش الأمور هذه مطروقة الناس ديال الفاعلين الاقتصاديين، ولكن حماية للنظام العام الاقتصادي قرر المشرع أن يمنح للقضاء هذه الوظيفة أو هذا الدور الاقتصادي. وتلاحظوا إن شاء الله ملي غنتكلموا على القضية المنتدب السامي، راه السادم ولا ديال التسيير، والتسيير تحت إشراف من؟ تحت إشراف القاضي، وكان أمور تقنية ياك ولا لا؟ خبرة هذه كذا إلى غير الأمور، يعني تنقولوا تقنية حتى خارجة من إطار مثلا عن اختصاصات القاضي، ولكن مع ذلك القاضي بشكل أو بآخر يجب أن يلم بهذه الأمور. أصبحنا الآن لأن ما تحل إصدارات المعالجة راه المقاولات تصبحوا تحت تسيير القضاء، بغيتي ولا كرهتي. قلنا لكم أنه السيد اللي تيدير تحل الإصدارات ديال المعالجة راه في صالحو. قلت لكم تحت الدوسي تيقول عباد الله ما تهضروش معايا، غنمشيو للمحكمة هضروا مع القاضي، راه نصابي الدوسي تحت المحكمة ما تكلمش معايا، راه خميتيه ولا لا؟ لأن في العكس شنو كان المفروض كان يكون؟ أن غتم المتابعة الفردية من كل دائم هذا، يعني متابعة فردية من كل دائم من كل هذا، أعتقد هذا ليس في مصلحة الترجيح. إذا لذا المصادر صعود القول من الميزات التي تمنح التجار. الميزات التي تمنح إلى التجار، لذلك يجب عند يعني رؤساء المقاولات عندما تريد الاتجاه إلى هذه المصادر أو التطبيقات يجب أولا أن تكون مبدئيا أو يتسم رئيس المقاول بحسن النية ليتمكن من الاستفادة من مقتضى المسطرة. لأن ربما في الأحيان قد يصطنع رئيس المقاولة أو ذاتيا أو بشكل شركة جماعية قد يصطنع حالة توقف عن الدفع، يكون سيء النية. ولاحظوا جيدا عندما تحدثنا عن نظام العقوبة والجزاءات المدنية الجنائية المشرع المغربي احتاط لهذه المسألة. إذا مقتضى نقود النظام العام ما تلعبوش. قواعد قانونية آمرة. هناك قواعد طبعا هذا ستجد يمكن عندما تجد يجب لا مجال اختيار، يمكن اختيار السلطة التقديرية للمحكمة، ولكن عموما غالبية النصوص الواردة في هذا الكتاب هي نصوص ذات صبغة آمرة. ثم ستجد كذلك من هذه الأمور أن المشرع يقرر جزاءات مدنية ما كتش عقوبات، الجزاء دي سونكسيون. لأن المشرع المغربي ما عرفتش كيفاش تعقد واش خطأ ولا لا، ولكن اللي يعني حسب معرفتي أن ملي تتكلموا فرنسا تقولوا لي سونكسيون. لي سونكسيون إلا ترجمتها بالعربية ماشي بالضرورة العقوبات، الجزاءات. ثم قلب الجزاءات أفرق بين جزاءات مدنية وأخرى زجرية. تما كيأتي مفهوم العقوبات بمعنى الضيق اللي تنعرفوا حنا كقانونيين، حبس، غرامة، عقوبات إضافية، تدابير وقائية إلى غير ذلك. إذا تقرير المشرع المغربي للجزاءات المدنية وخصوصا الجزاءات الجزرية يفسر أو يمكن من قول أن نصوص قانون 73/17
نصوص من النظام العام. الآن ننتقل إلى الوقاية مرة أخرى أذكر، نحن أمام شقين نوعين من المساطر، مصادر استباقية ومساطر علاجية. الحقيقة أنه الاهتمام يجب أن يصب بالدرجة الأولى على المساطر العلاجية. هنا يتدخل القضاء، هنا تصبح للقواعد القانونية المدرجة في الكتاب الخامس كل قيمتها وقوتها. غنلاحظوا فقط حالة مختلطة إبريد هي الإنقاذ. الإنقاذ راه في نفس الوقت استباقية، لأن مبدئيا لا يكون أمام توقف عند الدفع. تذكرتوا الشروط ديال الإنقاذ، الشرط الأساسي والموضوع أن لا يكون هناك توقف عند الدفع. 561 مقام الجداد ديالها. إذا بغيت كنقسم نمشي معاكم بعيد في التقسيم. مصادر استباقية الوقاية، مصادر مختلطة إنقاذ، مصادر علاجية فتوقف هي التسوية والتصفية القضائية. على سميتها مختلطة بالإنقاذ، وهو المستجد الأساسي الذي أتى به القانون 19 وهو مقتبس من القانون الفرنسي بطبيعة الحال. لأن في نفس الوقت هي استباقية، ما غنقولش علاجية، ولكن تعرف تدخل القضاء. يتم تعيين قاضي منتدب أو نائب له وكذلك السنديك، ويتم كذلك إبقاء على نشاط المقاولة، مسألة طبيعية لأننا لسنا أمام توقف عن الدفع، وسيتم إعداد الحل واختيار الحل. اختيار الحل معنيش بحال التسوية، التصفية ولا التفويض. عندي اعتماد مخطط الإنقاذ. شنو جا في مخطط الإنقاذ؟ مسألة تقديم متروكة للسلطة التقديرية للمحكمة. إذا استباق الوقاية، الوقاية الداخلية بطبيعة المادة. ما هو نطاق استباق هذه المسطرة من حيث الأشخاص؟ ما هي طبيعة هذه المسطرة؟ ما هي الأجالات المنصوص عليها من خلال هذه المسطرة؟ من أصحاب المبادرة؟ ما هو الهدف المنشود من وراء تسويق هذه المسطرة؟ ولاحظوا جيدا أننا المشرع عندما قرر تخصيص مادتي لهذه المسطرة وبشكل أو بآخر، لا أقول أنه لا يهتم بهذا المجال، ولكن بشكل آخر يعتبر ذلك يدخل في نطاق ماذا؟ الشؤون الداخلية، وحوار داخلي بين المقاولة ومسيريها، بين الشركاء والمسيرين، بين مراقب الحسابات ومسير الشركة، حوار داخلي. وسنلاحظ هنا لا مجال الحديث عن جهة القضاء. غتلقى تتكلم رئيس المقاولة، مراقب الحسابات، الشريك، أجهزة تداول التسيير وتدبير المقاولة، الجمعية العامة للمقاولة. يعني بغيتي تفهم هذيك المرحلة خصك تراجع قانون الشركات. إذا الوقاية الداخلية ما كاينش تدخل القضاء، ولو الريحة ديال القضاء ما كايناش. بطبيعة الحال يعني يمكن أن أقول أو أصرح بأن هذه الوقاية الداخلية الحقيقة إذا كان المجال اللي غادي نجحتها هو المجال يخص المقاولات من أي حجم، من أي حجم، مقاولات كبرى، مقاولات كبرى. لماذا؟ لأن غالبا هذه المقاولات تأخذ الشركات مساهمة، سواء المغلقة أو التي تدعو الجمهور إلى الاكتتاب. هي لي ستركتوري مهيكلة، معروف كل واحد شنو تيدير، وكاين قواعد آمرة. لأن تذكروا جيدا أن شركة المساهمة هو نظام أكثر منه عقد.
ياك ولا لا؟ تيحاول المشرع الان يخفف من داك الصبغه النظاميه انستيتيوشنيل، كاركتير انستيتيوشنيل نظامي. يعني ملي نقول لك نظامي، ياك انت عطينا الشركات عقد ياك ولا لا؟ تنقول لك براسك عقد تفاهموا بيناتكم، قادوا الامور بيناتكم نتوما الشركاء. ولكن في الاس ا شركه المساهمه دخل المشرع وحدد شي امور، يعني قسم بطريقه غير مباشره اراده الشركاء. وتلاحظوا جيدا ان شركه المساهمه عندها اتصال مع القطاعات الحيويه الاستراتيجيه بالبلاد. ما تلعبوش قبل تأمين الشركات اللي تشتغل في المجال المالي، مقاولة الدولة، المقاولات الكبرى، المجموعات الاقتصادية، لي ملتي ناسيونال، يعني هادو بطبيعة الحال تكون الأمور إذا عندما أقول نطاق السباق هذا يستمحك الأشخاص. فوالا عقلوا على التجارية، مقاول ذاتي تاجر، مقاولة جمعية تجارية. متى نكون أمام جهة تجارية أو تاجر بهذا عندما يكتسب الصفة التجارية؟ الكتاب الأول من مدونة التجارة. المعيار الأول ما هو؟ احترافية أو الأول احترافية، ثم تعاطي إلى الأعمال التجارية نص عليها في المادة 6 و 7 كذلك. كلما الأعمال التجارية تقسم إلى 3: أصلية، تبعية، مختلطة. ثم أن يمارس ذلك بصفة مستقلة، ما يكونش خدام، ما يكونش سالاري ديالو سميتو هي كاينه في الريجيست كوميرس. ثلاث الشروط مبدئيا ستمنح لصاحبها الصفة التجارية، يعني نظام جديد، النوفو ستاتيو. نقول لك نظام جديد، حقوق جديدة، عندي حقوق والتزامات. من بين الحقوق بطبيعة الحال يستفيد من الأمور متعلقة مثلا قصة التقادم، سيستفيد من أحكام متخصصة، مسألة التضامن، مسألة الإثبات. هذه معطية التجار، عالم التجارة، نسية دي فافور. والالتزامات، هنا عقب الالتزامات هناك التزامات أساسية والتزامات ثانوية. الالتزامات الأساسية: القيد بالسجل التجاري، مسك، محاسبة منتظمة. شو تعطيني القيد بالسجل التجاري؟ بالنسبة للشركات، اكتساب الشخصية الاعتبارية. عندي واحد النوع ديال الشركات هي تمارس التجارة ولكن ليست تتوفر على الشخصية، لا تتوفر على الشخصية الاعتبارية. شنو هي؟ شركات المحاصة. هل نطبق هذه المسألة؟ لماذا؟ ولكن التجار هذو كاينين. شركة شوف هي ما عندهاش شخصية اعتبارية لأنها غير شرعية أو غير قانونية. توجد بين التجار. إن عندما سنكون أمام توقف يخص هذه الشركة، ماذا سيكون الأمر؟ من سنتابع في هذه الحالة؟ من سيتم تطبيق؟ لا، التجار. سنمارس مستعد التجار، ولا مجال يقول بوجود شخصية اعتبارية لنا محاصة. لا وجود شخصية اعتبارية. لسنا أمام شركة مفهوم اقتصادي أو القانون. أنا قلت قانون 95 راه نص على شركة المحاصة. ما تكونش هي غير قانونية. طبيعة المسطرة الوقاية الداخلية هي مسطرة استباقية،
نستبق حدوث أو تأزم أو ازدياد خطورة الصعوبات، صعوبات اقتصادية، اجتماعية، قانونية إلى غير ذلك. الأجلات المنصوص عليها في هذه المسطرة، هناك أجلين أساسيين، 8 أيام و15 يوم. لاحظوا جيدا أن الأجلات في الكتاب الخامس أجلات قصيرة تلائم طبيعة التجارة التي تتسم كما قلت بمعيارين أساسيين، المعيار السرعة، الأمان، لا رابيديتي et la sécurité. ندير التجارة بالمرونة المطلوبة، ولكن السلامة والأمن القانون ما نضيعش حيت كاين السرعة نضيع أنا، لا، ندير السرعة ونأمن التصرف القانوني، لأن لو لم أؤمن المعاملات التجارية يعني سأفقد عامل الثقة. ومعلوم أن العامل الأساسي في التجارة هو عامل الثقة. إذا وجدت تجارة هناك اقتصاد، هناك تجارة، والعكس صحيح. عندما أن تريد أن تضعف التجارة عليك أن تقصي عامل الثقة، والثقة لا مشات ما تترجعش، والمال لا مشى والكلمة لا خرجات ما تترجعش. إذا 8 أيام أو الشريك داخل الشركة يقوم على من؟ رئيس المقاولة. أنا نتحدث راح يجي لك المشرع ويتصور شركة في الوقاية الداخلية بطريقة ضمنية، ولا كان تاجر ذاتي. أما عندنا مراقب تاجر لا أساس ذلك وحده. عندي شخص واحد هو فيه كل شيء. يعني ماذا؟ يجب أن يكون أولا كفءا، وأن تكون الشجاعة لمواجهة الصعوبات واستدعائها في الوقت المناسب، وأن تكون له الجهوزية. مراقب حسابات في المادة 547، لأن مراقب حسابات أذكر هي وظيفة داخل الشركات. طبيعة أي نوع من الشركات هي إلزامية، شركات المساهمة، اختيارية شركات أخرى، ولكن بالنسبة للشركات بدون مسؤولية عندما تتجاوز رقم معاملتها 50 يتجاوز أو يساوي، يتجاوز TTC ولا أوتاكس، ردوا البال هذه المسائل. ياك حساب هذا، حنا في المال دابا، الله يخليكم يسموا المبالغ التجارية ديما دير وحدها. واش جميع الضرائب محسوبة ولا لا؟ TTC هي جميع الضرائب محسوبة، ولا خارج عنده احتساب الضرائب أورتاكس. راه أورتاكس 50 مليون درهم أورتاكس. علاش دار لك أورتاكس؟ زين الناس في الشركات بدات مسؤولية، ما عطاهمش المجال، لا خصو تكون تزيد عليه عاد كيان على 50، لا 50 مليون أورتاكس. شحال 50 مليون سنتيم؟ ديال الصنف. ثم هناك أجل 15 يوم كل مشروع بخصوص من؟ لكي يقوم بماذا؟ بما يلزم لتجاوز تلك الصعوبات بطبيعة الحال. ثم هنا سيظهر أو سيبرز دور الأجهزة التدبيرية، مجلس الإدارة أو مجلس الإدارة الجماعية ومجلس الرقابة عندما يتعلق الأمر بشركة مساهمة ذات رأسين بالسلطان. شنو هو الرأسين؟ الإدارة الجماعية الديريكتوار ومجلس المراقبة الكونسي دو سيرفيونس. إذا فشلت هذه الأجهزة في إيجاد الحل، لمن ينتقل الدور بعد ذلك؟ إلى جمعية تمثل من؟ الشركاء. هناك مثال، هنا سيمارس الشركاء
حقوقهم السياسية تتمثل في مسألة التصويت واتخاذ القرارات والتصويت عليها. وبطبيعة الحال اجتماع انعقاد جمعية هم يخضعوا لإطار قانوني. هناك أجلات، هناك أمور يجب أن تحترم في هذه الجمعية لكي يتمكن الشركاء من ممارسة حقوقهم بطبيعة الحال تكون السياسية. هناك حقوق مالية هي مثلا الأرباح التي يتم اقتسامها على الشركاء، ولكن في الدرجة الأولى نتحدث هنا عن الحقوق السياسية، اتخاذ القرارات والتصويت عليها، وكأن الأمر يتعلق بالبرلمان. الجمعية العمومية هي برلمان الشركة، ومعلوم أن القرارات يجب مبدئيا الاحتساس الاستراتيجي يجب أن تمر أو يصادق عليها الجميع. يعني يمكن شي قانون يخرج من المغرب ما سبقش للبرلمان. إذا من أصحاب المبادرة؟ لاحظ جيدا، مراقب حسابات والشريك يعلمون يخبرون بوجود المبادرة لمواجهة الصعوبات هي على رئيس مقاولة وأجهزة الإدارة، إدارة جميع مجلس المراقبة والجمعية العامة التي تمثل الشركاء. الهدف المنشود الحيلولة دون تفاقم الصعوبات المؤدي إلى ماذا؟ إلى التوقف عن الدفع. التوقف عن الدفع بالفرنسية لا سيساسيون دي بايمون ولا دو بايمون ولا دو بايمون. إذا لم لاحظ جيدا المجتمع المغربي في الوقاية لم ينص على جزاءات لا مالية ولا جزئية. نوضح مسألة الله يخليكم. جزاءات عندك القسم السابع المدنية المالية والزجرية هي بخصوص المعالجة القضائية للمصادر، يعني عندك الإنقاذ سوية تصفية ما كانش وقاية ما كاين جزاءات. وكاين تقول لي أستاذ وليد ما كاينش كيفاش غتكون الإنسان باش يحترم هذه الوقاية. هو الجزاء هو اقتصادي في حد ذاته محتاج أنا ما درتيش الوقاية أنت غادي قررت التوقف عن الدفع. وأنا أتحدث بطبيعة الحال مع رئيس مقاولة أو مسؤولين حسني النية، ما تتكلمش على سيء النية. بطبيعة الحال المجتمع المغربي أعطى فرصة أخرى ثانية في الوقاية وهي وقاية خارجية. لماذا سميت بهذه السمية؟ لأن هناك طرف خارجي سيتدخل، وكأن الأجهزة التداولية الجمعية العامة فشلت في إيجاد الحل وكأنها قاصرة. إذا سنحتاج إلى جهة. كيف هي الجهة؟ نجيب محكم، نجيب وسيط، نجيب خبير؟ لا، سنأتي بسلطة قضائية ممثلة في رئيس المحكمة المختصة بصفة ماذا؟ الدرجة الأولى المنادية. وتلاحظوا جيدا ما كاينش هذه الأحكام أو مقررات، هذه أوامر. ويصدر أوامر وما كاينش طعن. تقول لي لا تعاود غير خارج خصومة ولا لا هو الإعلام. تدخل رئيس المحكمة ولاحظوا جيدا مرة أخرى الضوء اقتصادي للقضاء التجاري. قلت القضاء التجاري المفروض أنه هو صاحب اختصاص. أنا قلت لا أتوفر على جميع الأجهزة لك، لا نتوفر ليس هناك تغطية بألف محاكم تجارية، هناك 8 محاكم تجارية ابتدائية و3 استئنافية. طبعا في الأماكن أو
بعض المناطق الجغرافية التي لا توجد المحاكم التجارية الاختصاص يعود إلى الغرفة التجارية بالمحكمة الابتدائية. لاحظوا جيدا الله يخليكم، حتى أن المحكمة التجارية اختصاص عطيكم تيكون عندي نزاع كيفاش 20,000 درهم عاد المحكمة التجارية غتدخل كتتكلم مع اختصاص القيمي. ايوا قل من 20,000 درهم كون كيخليها الغرفة الابتدائية محاكم ابتدائية، الغرفة التجارية محاكم ابتدائية. علاش؟ لأنني ما يمكنش مثلا يعني عندنا أزمة السير، ماشي أزمة السير عندنا، ولكن أزمة تسيير المحاكم هو مسألة مثلا كومبغمون دي دوسي، يعني تراكم ملفات وكذا، يعني تحت مجال نزاعات قيمتها 500 درهم ولا 1000 درهم وعطيتها حتى هي المحكمة التجارية، يعني غتولي الجهد ديال القضاة الأجهزة الإدارية للمحكمة يعني ربما سيتم امتصاصه من خلال هذه الامور، ما نقولش فيها ولكن لا ترقى الى فعلا يعني اذا من الاحسن ترك المساله الى المحكمه الابتدائيه. اذا بالنسبه للمشترك المغربي 20,000 درهم ابتداء 20,000 درهم، هنا يبدا فعلا الامور التي يجب حمايتها متخصصه ان شئتم، لان سيتم اسناد الامر الى محاكم متخصصه. قلت هنا رئيس المحكمه سيد الخالد الوقايه الخليفي، وتدخل ولكن اذا كان لابد من السلطه ستلزم بشكل او باخر هناك نفوذ الاطراف ان تكون جديه في ايجاد الحلول. بطبيعه الحال رئيس المحكمة أعطينا حقوق، أعطينا أمور، أعطينا أمور ستيسر له مبدئيا الحصول على جميع ما يخص في المقاومة. موضوع الصعوبات، موضوع الصعوبات باقي ما كانش توقف عنده. الصعوبات اللي في الوقاية الداخلية ما قدرش تلقاو لها مشكل، جبناها رئيس المحكمة. رئيس المحكمة غيستعلم على الأمر. ولاحظوا كيف أن السن المهني لا يمكن مواجهة رئيس المحكمة بالإطار السن المهني، وفي الحقيقة السن المضبوط هنا واللي مقصود هو السن البنكي. ما تجيش فوق تقول رئيس المحكمة لا ما عطيش لنا عندي أنا السن البنكي، لو سكري بونكي، لو سكري بونكي راه من حق سميتو هذا الأبلاغ أنه تحسن، ومن حق المحامي يكون عندك محامي عنده ان سكري بروفيسيونيل، ما يقولش شنو طالب الملف ولا شي، هذا تحددو عنده القانون تيقول له هذا السر المهني، والموظف عنده كذلك السر المهني واجب التحفظ. هذه الحالات للمصلحة العامة وحماية النظام الاقتصادي العام لا يواجه رئيس المحكمة مثل هذه الأمور. لازم عندنا سلطة قضائية المفروض منها شنو؟ تحمي حقوق على الحدود لحماية ماذا؟ حقوق الأفراد. رئيس المحكمة غيستعلم على الأمر حتى يقف عند حقائق الأمور. لاحظوا جيدا هنا سيتم إطار استعلام الاتجاه إلى منذ الأجرة على سبيل الاستعلام والخيار. غتجي الأمر الذي يعني الأمر الذي يقع على عاتق الرئيس المحكمة التجارية. هنا المشرع سيقترح إما اللجوء إلى وكيل خاص أو إلى المصالح، يعني من سيعطي المبادرة؟ من صاحب القرار؟
رئيس المحكمة، ولكن لاحظ اختيار الوكيل أو المصوب من اقتراح رئيس المقاولة. لذلك 549 ستلزم رئيس المقاولة وضع أتعاب هذا الوكيل الخاص والمصاب. في حالة عدم وضعها يجب صرف النظر. هذا السيرفيس عباد الله، السيرفيس هذا عليه. ولكن كما قلت إطار التفكير أو المجال العملي كيف نطالب من رئيس المقاولة، خصوصا عندما يتعلق بالشق الذاتي التاجر الذاتي بيرسون فيزيك يعاني من صعوبات مالية الدرجة الأولى. مثلا يجب فورا تقول لك عليك أداء أتعاب وكيل خاص المصالح فورا. لذلك مرة أخرى قضية وكيل خاص المصالح أنا أتصور شخصيا في إطار تلك الجمعية. كيف الصعد ولا غير الجاس؟ مكاينش بروبليم. إذن الخدمة الأولى إما أن سنعين المصالح. السؤال الأول: ما هدفها التعيين وما الهدف الذي يجب أن نصل إليه هذا المصالح؟ يجب أن يصل إلى اتفاق، الله يخليكم، اتفاق وضع له الشرع الغريبي إطار القانون. ما غنديرش اتفاق بأي طريقة كانت. يجب احترام ألف باء جيم دال إلى غير ذلك من الأمور في اتفاق، واتفاق خاص سيمر من مسطرة معينة. ثم هناك الوكيل الخاص أو ما يسمى بالفرنسية مانداتير أدوك، المصالح للكونسيلياتور. المهمة التي وضعت للوكيل الخاص هو التذليل من الصعوبات، وقد قرر المشرع ماذا؟ فصلا أو مادة واحدة، في حين قرر للمصالح عدة مواد. السؤال الأول الذي يطرح بالنسبة للوقاية: ما هو نطاق تطبيق هذه المسطرة بحيث الأشخاص؟ دائما التاجر الذاتي والمقاولة أو الشركة التجارية. ما هي أسباب اللجوء إلى مسطرة الوقاية الخارجية؟ أسباب فشل. نعم. إذا عقلتوا على ذاك الشيما اللي عطيتكم ياك فيه 3 الأسباب. زيد. زيد. عندما تكون لك احتياجات مالية للمقاولة لا تمكن سدادها أو مواجهتها بمتوفر، يعني باغا كريدي مازال تقلب على التمويل ولقات مشكل الحصول على التمويل. طبيعة هذه المسطرة بالرغم من تدخل الرئيس كما لا يمكن أن تقول هي مختلطة، ليست مختلطة، هي السباق، هي دائما في إطار السباق. نعم هناك تدخل سلطة قضائية، هذا لا يعني أننا أمام قاضي متدرس. رئيس المحكمة وبصفته ماذا؟ الولي. الأجلات المنصوص عليها في هذه المرحلة. هل حدد المشرع للوكيل الخاص أجلا معين للقيام بمهمته؟ هل حدد للمصالح 3 أشهر قابلة للتجديد؟ مرتين شحال؟ لا راجعين نص ديال انا راجع. الله يخليك الله يخليك الله يخليك. تابع حنا باش نحيدو هذا المشكل حنا غنراجعوا الماده المخصصه للاجل.
يلا سيدي جمعنا الأجل. الأجل عشنا اسمع الله يخليك، اسمع الله يخليك. إذا تبين لرئيس المحكمة 553 من خلال التحريات التي يقوم بها وفق مقتضيات المادة السابقة أي 552 أو من خلال عرض رئيس المقاومة فقط بطلب فتح مسطرة المصالحة أن الصعوبات التي تعمل المقاولة دون أن تكون في وضعية التوقف عن الدفع. الله يخليكم. أسباب اللجوء أو شروط اللجوء المسطرة: أول شرط عدم وجود التوقف عن الدفع، ثم تأتي بالأمور الأخرى التي قلنا الشروط أو الأسباب. يمكن تدليل عن طريق المصالحة: فتح هذه المسطرة وعين مصالحا لمدة لا تتجاوز 3 أشهر قابلة للتمديد مرة واحدة بطلب الأجل. سمعتوا 10 شهور، سمعت 6 شهور ولا ضربوا شهور. أنا غنسألك علاش غنطلق من الأحرف يعني من العبارات اللي عندنا في المسطرة. وعينا مصالحا لمدة، تذكر على لمدة لا تتجاوز 3 أشهر. سمعت الشيء قبل التمديد مرة واحدة. شكون هي اللي قبل التمديد؟ المدة اللي هي 6 شهور. تقريبا إذا 6 شهور. بطبيعة الحال واقع الأمر المصالحة ليست أمرا سهلا، ليست أمرا يسيرا، ويستدعي تخصيص مدة بين قوسين كافية لإنجاز هذا الاتفاق، لأن الأمر يتوقف على مسألة إقناع الدائمين لإيجاد حلول في إطار الحلولة دون توقف عن الدفع. ولاحظ جيدا في 53 شهر من الفقرة الثانية ماذا تنص عليه الفقرة الثانية؟ تنص الفقرة الثانية أنه إذا تبين لرئيس المحكمة أن المقاولة في حالة توقف من الدفع أحال الملف إلى المحكمة تحت مسطرة السياسة القضائية، وذلك وفقا للفقرة الثانية من المادة 572 والمادة 651 أنا مسألة قلت لكم تتوقف على جهوزية وشجاعة ويعني وكفاءة هذا المسير لمواجهة الصعوبات. ميبقاش معطل، ما يتعطلش. لا لا عقل نترشح لها ثم لاحظ ما قال لك شكرا هذا هو المغني. أصحاب المبادرة في هذا المجال متعلق بالوقاية الخارجية تلقائيا أو بناء على طلب من رئيس المقاولة أو شكون هما المراقب حسابات أو أي شريك في الشركة. الهدف من الشروط حلولة دون عن الدفع. 8 إطار المصالحة إيجاد اتفاق. إيجاد اتفاق ماشي بالضرورة مع جميع الدائرين، مع بعض الدائرين، مع بعض الدائرين. المصالحة الأسئلة اللازمة
أو الواجب طرحه لتنفيذ هنا المصالحة أو كل هذه المصالحة. أولا الشروط المصالحة لكم خدمة سيقدمها أو سيأمر بها رئيس المحكمة. إذا متى يتم اللجوء إلى المصالحة؟ غتشوف سيدي 553 دائما في اطار خلينا في اطار قبل كانت التسويه الوديه، حيت لا التسويه الوديه كتختلف مع التسويه القضائيه، كان هناك خلط فاتم اكثر وتحدث عن المصالحه. ما هي شروط تعيين المصالح؟ هل هناك شروط معينه لتعيين المصالح؟ واقتراح من رئيس المقاولة والتعيين من رئيس المحكمة. هدف المصالحة الأول والأخير الوصول إلى اتفاق إما مع جميع الدائنة أو فئة من الدائنين الرئيسيين. حقيقة شو تقصد دائنة رئيسيين؟ مؤسسات قرض الدرجة أو الأجار. يوجد يكون عندي في المقاولة عندهم على المال المقاولة التمويل الأمريكي والأجراء. ولكن حتى أصل اتفاق كان لابد من وضع شروط للوصول إلى اتفاق. من بين هذه الشروط اسمعني الشروط 555 إذا تبين للمصالح أو رئيس المقاولة أن الوقف مؤقت للإجراءات من شأن تسهيل إبرام اتفاق مع الدائنين، عرض الأمر على رئيس المحكمة ويمكن الأخير بالاستماع لرأي الدائنين الرئيسيين أن يصدر أمرا يحدد مدة الوقف في أجل يتعدى مدة قيام مصالح من شحال أقصى 6 شهور. اسمع شنو توقف هذه الأجل، لاحظوا جيدا الأمر الذي سيصدر من أجل الوصول إلى اتفاق راه عندهم أثر الوقف نسبي. اسمع واش نسبي، ما تنمش الأجور. اسمع، يوقف الأمر أو يمنع كل دعوى قضائية يقيم كل دائن بإسنين سابقين للأمر مشار إليه تكون غايتها الحكم على المدين بسداد المبلغ المالي، فسخ عقد عدم سداد المبلغ المالي. لأن كما قلت العقود مهمة بالنسبة للمقاولة، لا يمكن أن تتصور مثلا الاشتغال واستمرار اشتغال المقاولة دون وجود عقود التوريد الفورنيتور. نجد مثلا المواد الأولى باش حيدتينا أنت العقد صافي يعني أزمة حقيقية. كما يوقف الأمر أو يمنع كل إجراء تنفيذي، حيت عندي الدعوة وعندي الإجراء التنفيذي، حجز تحفظي، حجز تنفيذي، حجز لدى الغير إلى غير الأمور التي الغرامات، كل الأمور التي تدفع إلى تنفيذ الحكم القضائي. إذا يوقف هذا الأمر أو يمنع كل إجراء تنفيذي يباشر الدائن على الأموال المنقولة، الأموال العقارية. توقف تبع لذلك الأجل لمدة طائلة سقوط حقوق أو الصياغة. إذا توقفوا الدعاوي، توقفوا الإجراءات التنفيذية وتوقفوا الأجلات المرتبطة بهذا المشروع. يمنع القاضي، يمنع الأمر القاضي